L'étude des propriétés physiques à la mesure du taux d'absorption d'eau. On remarque qu'un composite renforcé par l'hachage irradié ont absorbé une quantité d'eau inférieure par rapport au composite non traité. Les taux d'absorption d'eau les plus faibles sont enregistrés par les composites traités à 10 et 15 IW. La diminution du taux d'absorption d'eau du composite renforcé par la farine moyenne irradiée est attribuée à la diminution du caractère hydrophile. عندك بلاصة كتبغى بلاصة. هيك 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 صح يا مريم صح. او لمسه. السلام عليكم، مرحبا بكم، اهلا وسهلا بكم في قناتنا، ماشي يوميات امل، اليوم تبدلت ولات باسمي، قناة ماريا، واكيد قناة امي ايضا، انا وياها مع بعضنا. اليوم حبيباتي رجعت لكم بحماس ونشاط وحيويه. قررت انه درك نحط الفيديو تاعي التخرج، يعني malgré عندي اكثر من شهر ملي تخرجت، الحمد لله على كل حال، والحمد لله ربي قدرني انه رجع للقناه. كانوا يسقسيوني ياسر وينك وينك وينك، هاني رجعت لكم فيديو هايل. وكيفكم اليوم؟ حبيت نشارككم بعض المقتطفات تاع soutenance تاعي وننصحكم واش ديروا واش ما ديروش وكلش. لهنا بالنسبة للحلويات، يعني تصدقوا ولا ما تصدقوش، الدقيقة الاخرى خدمنا. انا سوتنيت بالخميس الاربعاء قاعدين نخدموا، tellement زربني الحال وما كنتش على بالي، وزيد ظروف، راكم تعرفوا كل واحد كيفاه. لان بالنسبة للحلويات درنا مقروط مشحر الله الله من يدين الشاف جميلة، مع البقلاوه تاع الجوز و les amandines والكعيكات. لهنا خدمناهم انا وماما واختي، الكعيكات خدمتهم غدغود، جاوبنا يهبلوا. ولهنا la tarte تاعي درتها très simple و très يعني عجبتهم، بنينه في le goût كامل. ولكن تصدقوا للدقيقه الاخرى خدمتها على 5 تاع الصباح، imaginez 5 تاع الصباح وانا نخدم، ما رقدش غير 2 heures وانا غدوه عندي ال soutenance تاعي. ما ننصحكمش، ننصحكم ديما وجدوا كل شيء قبل، على الاقل كون تجيكم هكا هك تزربكم الاستاذة ولا عفسه ولا هكا الاداره، تلقى روحك واجد شوي. لهنا les boîtes شريت هادو les profs les jurys، درت ال boîte كيما شفتو في الكاطو، درت فيه l'étiquette باسم القناة تاعي، la page تاع الفيسبوك نخدم بيها، درت معاها canette كوكا، قرعه ماء والستريفات تاع التخرج. وهنا وجدت اختي les invités، دارت les boîtes تاعها، حطت لهم الكاطو، دارت les mini pizzas، دارت وش تاني، دارت فورت الرفيس وخدمت وعمرت اللبن القراعي. يعني نشكر عائلتي surtout ماما واختي يتعاونوا معايا بزاف، كون هكا كاني ما نخدمش ما ندير والو، والحمد لله يعني قدرنا ربي وخدمنا. Le comité a décidé d'accorder aujourd'hui le 26 2023 aux étudiantes Alizoui Inès, Boucher Karima et Lahrash Maria Raya. Donc le diplôme de master en chimie du polymère avec une mention très bien, avec félicitations du jury. يو حلو عند ماريا، حلو عند ماريا. ولهنا حبيت نعطيكم ونحط لكم المقطع تاع كيفاه عطاونا la note. الحمد لله دينا très bien. وتعبنا ياسر صح في ال mémoire، tellement فيها خدمة ياسر. وهاي لهنا نوريكم بعض المقتطفات، واش شريت، واش لبست، واش درت، واش كلش. لان شريت ensemble très simple، très classe كيما حبيت انا. يعني malgré درت الدنيا كل بلايص درتهم ما لقيتش واش يعجبني. درت معاه هذه ال pochette وزدت صبغت شعري 12 تاع الليل وانا غدوه رايحة soutenir. صبغتولي اختي، نقولها merci beaucoup ma chérie. لهنا درت المايكاب، درت مايكاب خفيف خفيف خلا، تقريبا ما درتش خلا. ما حبيتش، يعني حبيت نكون انا بسيطة كما انا. وشريت une sandale كما راكم تشوفوا فيها، باهيه يعني classe، لبستها حلوة في الرجل. malgré انا من النوع اللي نحب les Adidas، بصح non، لازم العبد تتبدل. وهذه هي بقت واش شريت. ولهنا بالنسبة للاخرى درت اللباس تاع التخرج، كومونديتو، درتو في la couleur هادي jaune، ما باش كيفاه la couleur تاعها، خيرتها ماما la couleur، يعني هي اللي نصحتني بيها. كنت différente على الاحمر الغاشي كل يلبسو، وانا اللي كومونديت من عندها، يعني خدمتها ما شاء الله، وقلت لها واش تكتب لي وكلش. وهذا البوكي تاع les fleurs خدمته لي ميمي، tellement هي اللي مسكينه خرجت شريت لي الحوايج، خمت عليا في كلش، même في ال cadeau تاع ال prof او بعد كتشوفوا في الاخر تاع الفيديو هي اللي خمت فيا. لانه واش كتبت؟ اول خريجة لاهلي، انا يعني الكبيرة تاع الدار، اول خرجت master deux، كتبتها فعلتها بفضل الله ودعاء امي وتعب ابي. وهنا الشابو كتبت التخصص تاعي génie des polymères، من وقتها خلقت حتى لوقتها تخرجت، من 2001 حتى 2023. وال nom تاعي يعني جاي يهبل. لهنا الشبشوبه بدلتها لي ماما، دارت لي وحده تاع الفخامه. درت يعني حوايج simples صح نحتاجهم، ما نبقاش يعني تاع خطره وما نزيدش نجبدهم. لازم تخمموا وتعرفوا وين تحطوا حوايجكم. انا خرجت des photos، خليتهم des souvenirs، عفوا، حتى نشيلهم. تفكرت الالبوم نشيلهم بنخبيهم بيبقاو جدد. وهذه الشهادة مدوها لنا نهار الحفلة تاعنا تاع البرومو. رغم انه غايبة عليكم في اليوتيوب، بصح مانيش غايبة في الانستغرام، مانيش غايبة في la page تاعي تاع الفيسبوك. اكتبوا برك لحرش ماريا، سواء في الفيسبوك ولا سواء في الانستا ولا التيك توك aussi، تلقاوني انا ديما نشارككم. لهنا حبايبي بالنسبة لل mémoire واش ننصحكم؟ اعرفوا واش تخيروا ال prof، واش تخيروا ال collègue، واش تخيروا le thème. لهنا حنا ال thème درنا مش théorique، pratique، عفوا، théorique نظري بك. حنا لا، درنا فيه ال pratique، درنا فيه كلش الخدمه. انه الخدمة تاعنا طلبتنا رحنا لسطيف ورحنا ل Alger l'usine ورحنا les centres de recherche تاع ال nucléaire، تاع les radiations gamma، حوايج بزاف. كل واحد دوكو يعني حسب التخصص تاع الانسان وحسب واش يقرا واش خير mémoire، est-ce que théorique ولا pratique. بصح انا ننصحكم انكم ما تخليوش الدقيقة الاخرى وتخدموا، يزربكم الوقت. حتى اللي يقول théorique اي تاني فيها خدمه، قصدكم ال recherche او ساهل، ما ساهلش، فيه تعب. لهنا حتى في اللي كي تخدم في les produits فيه متعب، والحمد لله ربي قدرنا وكملناهم. و malgré شوي فيها العراقيل تاع النتائج والحسابات والعفايس، بصح هكاك الحمد لله كملنا. وحتى في ال présentation في تاع ال mémoire الحمد لله ربي قدرني بريزونتيت bien وعرفت نهضر. و malgré انا راقده غير 2 سوايع، على باليش اصلا كيفاه عديت هذاك النهار، يعني مخلط، مشاعري مخلطه عليها. لهنا نشوف المقتطفات تاع الخدمه. ما تقولوش برك او دابا هكاك الماستر، الناس تتعب بتدي mention مليحه، تدي ملاحظة ونقطة مليحة في كلش، سواء من التقديم وكلش. يعني صراحة وصلت تعبت، surtout ديما معايا ال PC طالعة وهابطة بيه، parce que انا يومي نهبط، ما عنديش اقامة في الجامعة، ديما نروح لدارنا. نروح imaginez لل5 بس نلقى les transports، وهكاك تعبي ما راحش. الحمد لله ديت نتيجة مليحة très bien، ونسيت تعبي كي شفت فرحة والضحكة تاع والدي، يعني الدنيا وما فيها الحمد لله. وهكاك اصبحت. اول خريزه في بيت اهلي الحمد لله. وهنا كامل شكون اللي تخرج السنة في 2023، نقول له الف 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 مبروك، عقبال الدكتوراه ان شاء الله والخدمة يا رب. يعني لهنا لازم ما نحبسوش، لازم نبقاو دوك نحوسوا على الخدمة. اللي يحب يكمل الدكتوراه وسي يكمل، مليح العلم، كل واحد ما يطلع في ال niveau تيعو يعني مليح. وخاصة اصحاب ال licence ننصحكم تكملوا الماستر نصيحة. ولهنا هاي شهادتي، ال diplôme de master، الحمد لله سنين شهر باجا. وهاي شهادة نجاحي، مبارك لي، عقبال الخدمة في أقرب وقت إن شاء الله. وهذه أجواء فرحتي مع عائلتي. ماري ادور فوق مراتك وين؟ بدل ما اروح. ونحن نشكر امي حبيبتي الغالية خيرت ال cadeau لل prof تاعي، parce que انا نهار الاخر وانا في الجامعة ما زلت ندير، هي تكلفت بالامر، خيرت لها شرات لها cadeau يهبل. la photo ما لقيتهاش، خلي او نحطها لكم. والاستاذه في النهار هذاك بعد عيطت لي قالت لي يا يهبل merci beaucoup ماريا، قلت لها يا خيرته لك ماما ان شاء الله عجبك. ولهنا نشكر حبيبتي وصديقتي، كانت اول مرة زبونتي ومن بعد ولات صديقتي في فريال فرازة، نشكرها على ال cadeau، جابت لي cadeau يهبل. يعني نشكر اي واحد فرح معاي اللي جا الحفلة تاعي، خاوتي وعائلتي، نشكركم ياسر على الدعم تاعكم ومساعدتكم معايا في كلش، تزو معاي تجيبوا معاي نبعثكم ندعكم اي حاجة، يعني ديما لاقيتكم. وهنا بعد ما درنا الحفلة تاعنا كلينا وكل شيء وصورنا وخليت des souvenirs. ونشكر اي واحد تاني كان يبعث لي في الفيسبوك ويبارك لي، نقول لهم merci beaucoup كامل اللي بعثوا لي في الفيسبوك. ولهنا حبابي ان شاء الله يا ربي يعجبكم الفيديو، ونتمنى طلعوه وديروا لي j'aime و des commentaires وخليوا لي رايكم، وراح نرجع لكم باذن الله وراه بربي ان شاء الله نهبط لكم وصفات وروتينات وافكار جدد. تبعوني باك في الانستغرام وفيسبوك la page تاعي وفي التيك توك، اني ديما نحط جديد. كون نغيب عليكم في اليوتيوب روحوا تماك تابعوني. ان شاء الله يا ربي نال اعجابكم الفيديو وبعض من الافكار اللي مديتها لكم وعجبوكم. ولهنا هذه الحفلة تاعنا التخرج تاعنا تاع البرومو، اجتمعنا كامل احتفلنا. ان شاء الله يا ربي كامل نخدموا. الى اللقاء، دمتم في رعاية الله.